وهي المغربية زينات البلاد، بالضحكة حلوة تفرح العباد، في القفطان ولا في اللوك العادي، ديما شياكة وستايل قاضي وهي المغرب. السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا المفرش هذا. كيف ما كتشوفوا مفرش ديال الجرس، هانتوما كيجي زوين، كيجينا بهذه الطريقه هذه بحال هكا. هانتوما كتجي زوينه. المهم هذا هو المفرش، كنتمنى يكون واضح وباين. بالنسبه للوازم كنحتاج الخيط بطبيعه الحال، يعني الخيط والالوان كيبقاو على حساب الاختيار ديالكم نتوما. كذلك غنحتاج الكروشي نمرة رقم 2 هانتوما. وبالنسبه للالوان كيف قلت لكم الاختيار كيبقى على حساب كل واحد هانتوما. وهنا ضروري غنحتاجو هذا اللون هذا الاخضر، ضروري غنحتاجو، هذا هو الاهم في هذا الفيديو هذا. المهم خليكم مع الطريقه. هانتوما غادي نجيب الكروشي ديالي وغنجيب هنايا الخيط. انا غنبدا بهذا اللون هذا، ومن الاحسن ملي تبداو جبدوا الخيط من هنا من الوسط وبقاو كتخدموا. هنا غنحتاج الخيط على 2 ديال الشعرات. هانتوما غنجيب الكروشي ديالي وغندير الدائره السحريه بحال هكا، وغنجبد هانتوما نخشي الخيط هنا ونجبدو بحال هكا، ونطلع ب3 تسنيسلات. السنيسله الاولى، الثانيه، السنيسله الثالثه. هنا 3 تسنيسلات كيعوضوا ليا الدور ديال العمود. انا هنا غادي نبدل الكروشي. كان عندي واحد اخر بحال هذا مازال جديد، مازال ما كنرتاحش فيه. المهم غنجيب هذا غنخدم به. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا 3 تسنيسلات كيعوضوا ليا الدور ديال العمود. غنخدم هنا عمود الثاني، العمود رقم 3، 4، 5، 6، 7، 8. المهم نكمل هنايا 12 عمود ونرجع معكم. هنا عندي 12 عمود كيف ما كتشوفوا. غنجيب هاد الخيط الصغير غادي نجرو غير بشويه بحال هكا، نديرو من فوق الخيط الكبير بحال هكا. غنجي لهاد السنيسله الاولى هاد 3 سنيسلات اللي خدمت في الاول، غنجي لاخر سلسله غنخدم غرزه منزلقه ونطلع ب3 تسنيسلات، وفي نفس الوقت كنثبت هاد الخيط مع الخدمه. غنطلع ب3 تسنيسلات، السنيسله الاولى، الثانيه، الثالثه، وفي نفس البلاصه غنخدم عمود ثاني كيف ما كتشوفوا. كذلك نجي للسنيسله اللي حداها هنا غنخدم عمود في نفس البلاصه، غنخدم عمود ثاني. كذلك نجي للسلسله هنا
غنخدم عمود، وفي نفس البلاصة غنخدم عمود تاني. السلسلة اللي حداها كذلك غنخدم فيها عمودين، هانتوما في نفس البلاصة غنخدم عمود. يعني هنا 12 عمود اللي كانوا عندي غنخدم فيهم، عندي هنا 12 عمود. في الدور الثاني غنخدم 2 الأعمدة في السلسلة، يعني غيوليو عندي 24 عمود. هانتوما نجي للسلسلة اللي هنا، هانتوما العمود الأول في نفس البلاصة العمود الثاني، كذلك السلسلة اللي حداها عمود في نفس البلاصة كذلك عمود. المهم نكمل هاد الدور ديالي بنفس الطريقة نرجع معكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما خدمت كل 2 ديال الأعمدة في سلسلة، هانتوما كذلك هنا، هانتوما وصلت هنايا في الآخر غادي نسد منزلقة. غنجي هنا الأول سلسلة لهاد 3 سنيسلات اللي عندي هنا كيف ما كتشوفوا. هنا غنجي أول سلسلة غنسد بمنزلقة، نطلع ب3 سنيسلات، السنيسلة الأولى، الثانية، الثالثة. في نفس البلاصة غندير عمود. هنا عندي 2 ديال الأعمدة في بلاصة وحدة، هنا غندير عمود. نجي للسلسلة اللي حداها غندير عمود أول، وفي نفس البلاصة غندير عمود تاني. نجي لهنا غندير عمود، هنا غندير عمود أول، عمود تاني. يعني هنا سلسلة غنخدم فيها عمود، والسلسلة اللي حداها غنخدم فيها عمودين كيف ما كتشوفوا. غنجي لهنا غنخدم عمود، السلسلة اللي حداها غنخدم عمودين، هانتوما عمود، السلسلة اللي حداها عمودين. هانتوما انا عندي سلسلة خدمت فيها عمود، السلسلة اللي حداها غنخدم فيها عمودين كيف ما كتشوفوا. هانتوما هنا عندي عمودين، عمود، عمودين، عمود، عمودين، عمود. نبقى غادي بنفس الطريقة حتى نكمل الدور ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا وصلت هنا في الآخر، خاص يجينا هنا غير عمود واحد، ما خاصهمش يجونا 2، غير عمود واحد. المهم وصلت هنا في الآخر كيف ما كتشوفوا غنجي لهاد السلسلة الأولى غندير منزلقة كيف ما كتشوفوا، نطلع ب3 سنيسلات، 1 2 3، نطلع ب3 سنيسلات بحال هكا، وغنجي لهاد السلسلة الأولى هنا غنخدم 3 سلسلة، وهاد 3 سنيسلات اللي طلعت بهم كيعوضوا ليا الدور ديال العمود. يعني هنا عندي 2 ديال الأعمدة في سلسلة واحدة. غنجي لهاد السلسلة هنا غنخدم عمود واحد، هنا كذلك عمود واحد فقط. السلسلة اللي حداه
غنخدم جوج ديال الأعمدة، العمود الأول في نفس البلاصة العمود الثاني. غنجي للسلسلة اللي حداها غنخدم عمود واحد فقط، كذلك هاد السلسلة اللي حداها غنخدم عمود واحد فقط. السلسلة الأخرى غنخدم عمودين في سلسلة، العمود الأول في نفس البلاصة غنخدم عمود ثاني، كذلك هنا عمود واحد، السلسلة اللي حداه عمود واحد. غنجي لهنا السلسلة اللي حداه غنخدم عمودين، عمود أول في نفس البلاصة غنخدم عمود ثاني. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا عندي جوج ديال الأعمدة في سلسلة واحدة، وهنا عندي عمود أول عمود ثاني، جوج ديال الأعمدة في سلسلة واحدة، وعندي هنا عمود واحد وهنا عمود جوج، عمودين في سلسلة واحدة، وهنا عندي جوج الأعمدة كل واحد في سلسلة واحدة. هنا كيف ما كتشوفوا خدمت جوج ديال الأعمدة في سلسلة واحدة وخدمت عمود واحد. هنا خدمت جوج ديال الأعمدة في سلسلة واحدة وخدمت جوج ديال الأعمدة. نبقى غادية بنفس الطريقة نكمل الدور ديالي ونرجع معكم. هانتوما كيف ما شفتوا وصلت هنا في الآخر درت جوج ديال الأعمدة. غنجي لهنا غنسد منزلقة، غنطلع كذلك بثلاثة تسنيسلات، واحد جوج ثلاثة، وغنجي لهاد البلاصة هنا غندير عمود. هنا عندي جوج الأعمدة في سلسلة واحدة، هنا قبل كنت كندير جوج، هانتوما عندي هنا جوج الأعمدة في سلسلة واحدة، وهنا عندي عمود وهنا عمود، هنا غيولو عندي ثلاثة ديال الأعمدة، واحد جوج ثلاثة. غنجي للسلسلة رقم 4 وغندير فيها عمودين في سلسلة واحدة فحال هكا، كذلك عمود أول، عمود الثاني، عمود رقم 3، وفي السلسلة رقم 4 غندير فيها عمودين. نبقى غادية بنفس الطريقة كيف ما كتشوفوا، نبقى غادية بنفس الطريقة. ملي نوصل هنا نسد الخدمة ديالي، نطلع بسلسلة وندير عمود، غيتكونوا عندي جوج ديال الأعمدة في سلسلة واحدة، كذلك نخدم هنا خدمت 3 ديال الأعمدة، الدور اللي من فوق هذا غنخدم 4، كذلك ملي نكمل الدور ندير جوج ديال الأعمدة ونخدم 5 يعني ندير جوج ديال الأعمدة في سلسلة واحدة ونخدم 5 ديال الأعمدة كل عمود في سلسلة واحدة. المهم أنا نكمل ونرجع معكم ونوريكم القياس اللي غادي نكتفي به. المهم كنتمنى الطريقة ديال الشرح تكون واضحة. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا خديت يعني اكتفيت بهذا القدر هذا. الا بغيتو نتوما تبقاو يعني تزيدوا تطولوا فيه اكثر يولي عندكم كبير، يعني الاختيار كيبقى ديالكم. كيف ما قلت لكم يعني كتبقاو كديروا تزايد ضروري بحال هكا، هذا هو التزايد كيكون عندي في كل دور. انا هنا وصلت في الاخر كيف ما كتشوفوا، وصلت هنا في الاخر. غنجي لهاد التسنيسله الاولى غندير فيها منزلقه وغنطلع بثلاثه تسنيسلات، واحد جوج ثلاثة، وهنا غنخدم فوق كل سلسله
عمود، ما غندير لا تزايد لا حتى شي حاجه. هانتوما فوق كل سلسله غنخدم عمود بحال هكا، فوق كل سلسله عمود، فوق كل سلسله عمود، بلا تزايد بلا حتى شي حاجه. المهم انا نكمل هاد الدور ديالي ونرجع معكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا الدور الاخير خدمتو كامل اعمده بدون تزايد. وصلت هنا في الاخير، غنجي لهنايا للسنيسله الاولى وغادي نسد منزلق بحال هكا ونقطع الخيط، نقطع الخيط ديالي. هانتوما غنجي لهنا غنثبتو وسط الخدمه، هانتوما بحال هكا ثبتو غير وسط هاد الخدمه اللي عندي اللي خدمتها بحال هكا صافي. المهم هذا هو الشكل ديالي النهائي، وهذا هو القدر اللي بغيت انايا، ما بغيتش نزيد نكبر اكثر. المهم هذا هو الشكل النهائي، كنتمنى يعجبكم وترقبوا الجزء الثاني. الى زدت كملت غادي يجي الفيديو طويل. المهم غنكتفي معكم بهذا القدر هذا، وان شاء الله ترقبوا الجزء الثاني. غادي نوريكم كيفاش غنخدم هاد الجوانب هنايا وكيفاش غنخدم هاد الجرس بحال هكا. المهم كنتمنى الشرح يكون واضح، وكنتمنى يعجبكم هاد الفيديو. وإلا عجبكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. السلام عليكم.